نص لانه طيحوك بالمي. نص نص. طبعا حبايبي هسه احنا انا معي نقطة، بسن نقطة، مو نقطة، وصقر نقطة. لا، لا، ضايل لا، لنا كفريق. احنا فريق انا وانس نقطتين. لانه الخسران راح يتعاقب، الفريق الخسران، الفريقين الخسرانين راح يتعاقبوا. ظل ثلاث اشخاص يلعبوا اللي هن لانا ومروان. لا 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 لا. لا لا عضلات عضلات. لا Red Bull، Red Bull. يلا يا سلام. مو باعلان. دور ثاني. يلا لانا النقطة الثانية، يلا let's go. لا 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 لا. Loser. It's fine, it's fine. طبعا حبايبي كل واحد يتفجر تفجير. Okay, see you later guys، يلا السلامة. تعال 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 تعال. تعال خسرانين. تعال هون. يلا bye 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 bye. DJ play. How did you lose that? هسه مين راح يتعاقب؟ مين راح يتعاقب؟ صفر صفر صفر. مروان. خلاص خلاص. بيض. مروان صقر. يلا يلا مع السلامة guys، اشوفكم بكره. ها بكره. بدهم يشربوا بيض هلا. طبعا بيض حبايبي وملح. انا اخذت التليفون وسان المصاري ولانا Red Bull. Red Bull. شربتها خلصت. مو ما في شيء بس بس مي. ونحن حصلنا فلوس لان خلينا مو يدخش داخل. هسه حبايبي العقاب والخسرانين اللي هم مروان وصقر، بدنا نشربهم كل واحد بيضة في جوا كاسة. خسران خسران. طبعا.